لك ان شاء الله بيقبرني هالتم. انبسطتي هيك صرتي مرتي بالحلال؟ لا مو كثير، لانه لسه كتب كتاب براني. لك يفضى عينك، شلون ما انخرطشت ما برضيكي؟ الو. المطلوب صار بالحفظ والصون سيد راسي. مسكته لموفق؟ كان عم بيضبضب حاله لحتى يشمع الخيط، بس بعون الله يعني وحسن التدبير قدرنا نلقطه. وحش بشري ابو البراق. تاخذ لي اياه على الكراج فورا، 10 دقايق بنلتقى هنيك. والله وعد يا موفق الكلب. بدك تمشي؟ ايه حبيبتي لازم امشي، شغله ضروريه ما بتترجى، ببقى برجع لعندك.